السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالي اللي تندير فيها لي ديفيرونت كور ديال لا بيولوجي. هاد الكور موجه للناس ديال الاس ان اللي هو ريزيمي ديال البيولوجي سيلولير. درت في البيولوجي سيلولير بزاف ديال لي بارتي، ولكن بحكم ان بزاف منكم مبقاش عندهم الوقت للبريباراسيون ديال لي زيكزامان، حاولت ندير هاد الريزيمي ديال لا بيولوجي سيلولير اللي فيه كلشي. هاد البارتي بحد ذاتها غادي تعطيك كاع لي نوسيون دو باز، ماشي كاع غادي نقول، ولكن 90% ديال داكشي اللي غادي تحتاج غادي تصيبها هنايا، وممكن لك ترجع لي بارتي اللي كاينين سيغ لاشين وغادي تلقى فيهم بليس دانفورماسيون ان شاء الله. راني ديجا حطيت كور ديال لومبريولوجي اللي حتى هو كومبلي. هادشي درتو لان بحكم بزاف منكم طلبوا مني مبقاش عندهم الوقت باش يبريباريو لي زيكزامان، يعني بغاو شي حاجه اللي هي تكون جامعه بزاف ديال المعلومات واللي يقدروا ربما تساعدهم نهار الامتحان. ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صحابك، دير ابوني لك باقي جديد في القناه، وتخلي لايك، ونبداو على بركه الله. لي ديفيرون تيب ديال سيلول اللي كاينين على في لو موند فيفونت، يعني مختلف الانواع ديال الخلايا اللي كاينين. il existe deux types de cellules، يعني دو تيب فوندامونتال ديال لا سيلول. عندنا سيلول بروكاريوت اللي برو تعني بريميتيف، يعني كاريون اللي هي نوايو، عندها واحد النواة اللي هي بدائيه يعني غير حقيقيه، هادو هما بروكاريوت. وعندنا لي سيلول اوكاريوت عندهم فغي نوايو. هادو هو لا ديفيرونس. نهار تسول على شنو هما الانواع ديال لي سيلول اللي كاينين، راه كاينين جوج، يعني كاين بروكاريوت كاين اوكاريوت. هذا هو لو موند فيفونت، هذا هو الكائن الحي، منقسم اما يقدر يكون بروكاريوت ولا اوكاريوت. Les cellules prokaryotes pro-primitives immobilées sans vrai noyau, c'est-à-dire le matériel génétique n'est pas enfermé dans une enveloppe nucléaire. هذاك الماتيريال جينيتيك ديالها ما تيكونش داير به واحد الممبران نيكليير. هذا هما لي بروكاريوت، هذا هما لي بروكاريوت، يعني سون اورغانيت ابار دي ريبلي دو لا ممبران بلازميك. وما كاينينش دي زورغانيت غادي نصيبهم، بحال مثلا تبان ليا ديك لا سيلول خاويه من الداخل، يعني فيها غير هذاك الماتيريال جينيتيك وكيلكو ريبوزوم اللي كاينين فيه. هذا هما لي سيلول بروكاريوت. لي بروكاريوت تعني ان سون نوايو سون اورغانيت، هذا هما لي بروكاريوت. لي سيلول اوكاريوت يعني كاريون تعني نوايو كما قلنا، او تعني فري، يعني عندهم فري نوايو. لو نوايو اي ليميتي باغ اون انفلوب نيكليير، عندهم واحد المومبران نيكليير دي مومبران انترن ديليميتي لي كومبارتيمون سيتوبلازميك ابولي اورغانيك. لا ديفرونس ما بين بروكاريوت و اوكاريوت ان بروكاريوت ما عندهاش فري نوايو، يعني عندها ماتيريال جينيتيك اللي وني تنشوفو، يعني عريان ما عندوش واحد لونفولوب نيكليير، وما كاينينش دي زورغانيت لداخل وسط السيتوبلازم. هادو هما لي بروكاريوت. اما لي زوكاريوت عندهم لي زوكاريوت ما عندهمش فوالا، عندهم واحد لونفولوب نيكليير وعندهم لي زورغانيت، هادو هما لي زوكاريوت. يعني لي زوكاريوت هما واحد الستركتير اللي هي تري كومبلكس، كاين بزاف عندنا ديال لي زورغانيت، والبروكاريوت اللي هي واحد الستركتير سامبل، ما كاينش بزاف ديال لي زورغانيت وسط السيتوبلازم. Parmi les cellules eucaryotes on distingue عندنا لي سيلول انيمال لي سيلول فيجيتال. باش نقول مثلا يقول لك يعطيني اكزومبل ديال السيلول اوكاريوت، راه عرف راه عندي جوج ديال الانواع، اما انيمال ولا فيجيتال. هادو هما اللي كيشكلوا ليا لي زوكاريوت. Les cellules animales et végétales sont entourées par une membrane plasmique et présente une grande partie du même organisme. يعني كاين واحد التشابه كثير ما بين السيلول فيجيتال والسيلول انيمال. يعني كاين بزاف ديال لي زورغانيك اللي غنصيبهم في السيلول انيمال وكيتعاودوا في الفيجيتال، وكاين دي زورغانيك اللي غنصيبهم ما نصيبهمش في السيلول انيمال وغنصيبهم في السيلول فيجيتال. يعني كاين واحد التشابه. داكشي اللي قلنا لي سيلول انيمال اي فيجيتال sont entourés par une membrane plasmique et présentent en grande partie les mêmes organites. Voilà, les mêmes organites, mais la cellule végétale est caractérisée. La cellule végétale تختلف على السيلول انيمال. يقدر يسولك في ليكزام يقول لك مثلا يعطيك ولا يعطيك في كي سي ام فاش يعطيك تكوشي لي ريبونس، يقدر يعطيك مثلا شي حوايج اللي تميزو، يقول لك شنو هما بارمي لي هذيك لي بروبوزيسيون اللي كاينين دابا، يقول لك شنو هما الحوايج اللي تميزو لا سيلول فيجيتال. لا سيلول فيجيتال عندها واحد الباروا سكوليتيك. الباروا هو يتميز لا سيلول فيجيتال، عندها البلاست ما كاينينش عند السيلول انيمال. البلاست هما لي كلوروبلاست، فوالا هادو هما لي الفاكيول. عندها الفاكيول ولكن هاد المره دو غرون تاي. علاش؟ لانها
واخده واحد الفوليوم كبير، فوليوم سيلولير كبير في وسط لا سيلول فيجيتال. هادشي اللي كاين. يعني هذا هو لا ديفيرونس اللي ولا الحوايج اللي كيخليو لا سيلول فيجيتال تميز على سيل انيمال. عندها الباروا سكوريتيك، وعندها لي بلاس، وعندها واحد الفاكيول اللي عندها واحد الكرون تاي، ولا شاده واحد الفوليوم سيلولير اللي هو كبير بزاف. Les cellules prokaryotes correspondent essentiellement à des organismes unicellulaires. Il s'agit essentiellement des bactéries. فاش نهضر على لي بروكاريوت راه هما لي زورغانيزم انيسيلولير. هادي نوسيون مهمه بزاف. راه لي زوكاريوت يقدروا يكونوا يقدروا يكونوا انيسيلولير، ويقدروا يكونوا بليغيسيلولير، يقدروا يكونوا احادي ولا متعدد. اما لي بروكاريوت ديما انيسيلولير. وليكزامبل اللي معروف هما لي بكتيري. Les cellules eucaryotes constituent la quasi-totalité des organismes multicellullaires. يعني هذاك الشيء اللي قلنا في لي زوكاريوت تنصيب بزاف ديال اللي هما pluricellulaires. Les cellules présentent une spécialisation structurelle et fonctionnelle. Ils sont différenciés. يعني في لي زوكاريوت عندهم كنصيب دي زورغانيزم اللي عندهم واحد الكاركتيرستيك ستركتورال ولا فونكسيونيل لي بيان ديتيرميني بيان بريسيز. يعني تتكون تنقولوا بانهم سون ديفيرونسيي. فوالا هادو هما لي زوكاريوت. عندنا لا ديفيرونسياسيون سيلولير. اش نقصدوا بلا ديفيرونسياسيون سيلولير؟ هي داك لو بروسيس بار لاكال لا سيلول بو او با ديفيرونسيي. يعني هذاك هو داك الطريق اللي تتبع لا سيلول باش انها تولي تادي واحد الوظيفه معينه. في الاول مثلا تيكون عندنا لي سيلول، ومن بعد هذوك لي سيلول تبدا يتقسموا. وحده تتولي ميسكلير، باش نقولوا وحده ديال الميسكل ولا ديال العضله، راه الوظيفه اللي عندها هي ديال التقلص ولا ديال التمدد. هذا هو. ولكن راه باش توصل للتقلص ولا التمدد تبعات واحد البروسيس، تبعات واحد الطريقه اللي سميتها لا ديفيرونسياسيون سيلولير. يعني راه هي لاكيزيسيون ولا يعني لا سيلول تاخذ هذوك الحوايج اللي غادي يساعدوها باش تأدي واحد الوظيفه معينه. Les cellules différenciées sont caractérisées par une structure cellulaire particulière. باش نقول تيولي نقاسم مثلا في الاول تيكون عندي لي سيلول ما قادرش نسميهم مثلا، ولكن من بعد باش توقع الديفيرونسياسيون نولي نسميهم على حسب الفونكسيون اللي يديوها. سيلول ايبيثيليال مثلا هذوك الخلايا اللي تيكونوا في الجلده اللي عندهم الدور ديال البروتيكسيون تيتسموا ايبيثيليال. وعندنا لي سيلول اللي هما ميسكولير اللي الوظيفه ديال التقلص ولا التمدد اللي تيكونوا في العضله. وعندنا لي النورون الخلايا العصبيه. يعني بروتيكسيون سبيسيفيك، وحتى فاش تولي تأدي واحد الوظيفه معينه يعني تولي تنتج ليا واحد الحاجه اللي هي معينه. مثلا كاينين الخلايا اللي تيفرزوا ليا لي زورمون الهرمونات، كاين اللي وحدين تيعطيو لي زونزيم، كاين مثلا الايموغلوبين الى غير ذلك. يعني فونكسيون سيلولير سبيسيفيك، اما فونكسيون هرمونال ولا فونكسيون برودكسيون، اما تكون برودكسيون سبيسيفيك ولا فونكسيون سبيسيفيك بحال كونتراكسيون ميسكولير ولا ترونسبور ديال لي غاز. راه حتى كاين دي سيلول اللي يلعبوا دور في الترونسبور ديال لي غاز، ولا لا كومونيكاسيون نيرفوز ما بين التواصل ما بين الخلايا العصبيه. لي سيلول دان اورغانيزم دوني سون كاركتيريزي بار دي زيتا دو ديفيرونسياسيون مي بوسيد لا ميم لو ميم جينوم. يعني هادشي نفس الجينوم جايين منه هاد الخلايا، غير ليكسبريسيون ديال هذاك لو جين هي اللي تشرح هذيك لا ديفيرونسياسيون، هي اللي تخلي هذاك لا ديفيرونس ما بين لي سيلول. يعني كل جين وعندها مود ديال ليكسبريسيون مثلا معين تيدخلوا بزاف ديال لي فاكتور، وهذوك لي فاكتور هما اللي تيحددوا واحد الوظيفه معينه ديال واحد السيلول اللي هي اكس ولا واي مثلا تؤدي سواء كونتراكسيون ولا كما قلنا الكومونيكاسيون الى غير ذلك. هادشي غير معلومات وغير باكاج اللي ممكن تاخذوه، ما تهمش. اللي تهم هو الديفيرونسياسيون سيلولير، راه هي واحد البروسيس تبعو لا سيلول اكوري لي كاركتيرستيك دان تيب سيلولير اللي تعطيها ولا سواء يعني على البلان مورفولوجيك ولا فونكسيونيل. يعني هذا هو التعريف ديال اللي خاص تاخذ. عندنا توت لي تيب سيلولير دان اورغانيزم يعني توتيبوتونت يعني توتيبوتونت يعني انها عندها طريقه ديال لوطو رونوفلومون، يعني بو سوتو رونوفلوفي يعني تتجدد من تلقاء نفسها. سبيسياليزي يعني تأدي واحد الوظيفه معينه. كاع هاد المعلومات راه تيشرحوا شنو هي توتيبوتونت. اللي طلب منك مثلا في ليكزام تشرح شنو هي خاصك تشرح فيها هادشي. راه بليزيور تيب دو سيلولير اللي انهم سيلولير
بوطونت يعني سيلي سوش. هذيك توتي بوطونت جايه من سيلي سوش مثلا. وعندهم الاوتو رونوفلومون يعني تتجدد من تلقاء نفسها، وبيان سبيسياليزي يعني سيليل بحال مثلا سيليل سوش ايماتوبويتيك. هاد ايماتوبويتيك هما اللي غادي يعطيونا كاع لي سيليل اللي يدخلوا في السيستم ايمونيتير، مثلا سواء لي غلوبيل بلون ولا لي غلوبيل روج راه جايين من هاد لي سيلي سوش ايماتوبويتيك، ولا ديال ليبيديرم اللي كيعطيو اللي هما ديال البشره ولا ديال الجلد بصفه عامه. كادي فيروس، الفيروس هو واحد الاستثناء، لان لحد الان ولا التاريخ ديال لا ريشيرش سيانتيفيك كاين وحلول علماء في هاد التسميه ديال الفيروس. كاين اللي تيقول لي تيسميه سيليل فيفون ولا ايتر فيفون، يعني تيسميو كائن حي، وكاين اللي تيقول لك راه ماشي ايتر فيفون يعني ماشي كائن حي. ولكن جينيرالمون لان تبقى التعريف ديال الفيروس هو واحد ستركتير فيفونت كونستيتي بار ان ماتيريال جينيتيك اي بار ان كوك بروتيك. هذا هو الا كان يقدر اشنو لا ستركتير ديالو، هو واحد ستركتير اللي هازا واحد لا دي ان ولا ايران زائد واحد الكوك اللي هي بروتيك، يعني زائد واحد البارتي ديال البروتين. اذا كان دي ان تنقولوا فيروس دي ان، ولا كان ايران تنقول فيروس ايران بحال كورونا مثلا حاليا هو فيروس ايران، يعني الماتيريال جينيتيك اللي هاز راه هو الايران ماشي لا دي ان. Les virus se caractérisent par absence du structure cellulaire essentielle comme la membrane plasmique. هادو هما الحوايج اللي خلاو العلماء ما يصنفوهمش ضمن الكائنات الحيه، لان فاش مشاو تيقربوا لا ستركتير ديالو صابوه ما عندوش ممبران بلازميك، ما عندوش سيتوبلازم، ما عندوش لي ريبوزوم، وصابوا ابعد من ذلك نيسيسيت ولا لا نيسيسيتي دان ماشينري سيلولير. راه ما يقدرش ينقسم الفيروس الا لما كان عنده واحد لورغانيزم اوت ولا واحد العائل تيدخل وسطو وتيستغل داك الماتيريال ديالو وتيديفلوبي راسو. يعني هذا هو الحوايج اللي خلاو العلماء انهم فيهم بزاف، لان تيقول لك ان الفيروس ماشي ايتر فيفون، وهادشي علاش يسميه هو اكاريوت. اكاريوت يعني ماشي سيليل تسماو اكاريوت، هذا هو الفيروس اكاريوت. ولكن لا تعطاكم لي كاركتيرستيك ديالهم راه هما هادو. لابسونس ناخذ واحد ليزر بوينتي باش يبقى نبين به، هادو هما لي كاركتيرستيك ديال الفيروس. لابسونس ديال واحد لاستيفير اللي ما كاينش فيها لا ممبران بلازميك لا سيتوبلازم لا ريبوزوم، وتحتاج واحد الماشين سيلولير. الماشين غي سيلولير تعني انه تحتاج واحد الكائن اللي غادي يدخل وديفلوبا وسط منه. يعني بحال مثلا كورونا راه تحتاج مثلا سواء انسان ولا سواء داك دي زانيمو. كاين كورونا اللي كورونا فيروس اللي يقيسوا دي زانيمو تيحتاجوهم باش يعوضوا داك الماتيريال ولا يديروا هذيك الديفيزيون ديالهم. الكومبوزيسيون شيميك شابيتر جوج، راه قلت لك هذا ريزيمي ديال كلشي. يعني شابيتر جوج داكشي علاش غنبقى ندوز بريفمون، غادي نبقى ندوز، واللي بغى يتعمق بزاف في ديزانفورماسيون يرجع لي بارتي اللي درت في البيولوجي سيلولير غتصيبها في البلاي ليست. البلاي ليست راه كاين واحد الدوسي ديال البيولوجي سيلولير وتما ديروا غير هذا درتو باش دونك الواحد مثلا ما بقاش الوقت نهار قبل ليكزام ولا وبغى يراجع، راه غادي ياخذ واحد الورقه هو يبدا يكتب. هذا في ليسونسيال ما فيش كلشي بطبيعه الحال، ولكن تنحاول نعطيه ليسونسيال. يقدر في ليكزام يجيو بزاف الاسئله من هنا، ويقدر يجي شي شويه، ومهم غالبا غادي يصيب اسئله من هنا. شابيتر 2 كومبوزيسيون شيميك دو لا سيلول. يعني راه خاصنا نعرفوا شنو هي مناش يتكونوا لا كومبوزيسيون شيميك. واش تنهضر على كومبوزيسيون شيميك تنهضر على لي بروتينات، تنهضر على الدهنيات، تنهضر على السكريات، يعني كاع داكشي يعني اباز شيميك اللي كيشكل ليا لا سيلول. لي سير فيفون سون كومبوزي دو 3 تيب ماتيير كيما قلنا. باش نتعرف على هذاك الماتيير، مثلا انا بغيت نتعرف على خديت واحد لاسيلي وبغيت نعرف باش نتكون كومبوزيسيون شيميك ديالها. درت نعطيكم غير دي زيدي ولا بروتوكول. باش غادي ناخذ ديك لاسيلي وتنعرضها لا شالور تسخنها،
exposé à la chaleur. هذاك الشيء اللي قلنا lorsqu'un échantillon vivant est exposé à la chaleur. علاش نعرض لا شالور؟ شنو تيوقع لا فابور دو، يعني هذاك الماء اللي كاين وسط لاسيلي تيتفابورا. راه جينيرالمون الكونتيتي ديال الماء اللي كاينه في لاسيليل راه تتوصل ولا في الاورغانيزم ديال واحد ليتخيمو راه تتفوت تتجاوز ما بين 70 حتى 60 تتجاوزها، يعني راه الاكبر نسبه اللي كاينه هي ديال الماء، يعني تتفوت 70 كاع البورسونتاج ديال لا ماس توتال راه تفوت 70. فاش ناخذ ليشانتي دو فان اكو يعني ديال ريش اون كاربون لا ماتير اورغانيك. باش نقول ريش اون كاربون داك الرماد اللي تناخذ داك الصوندغ اللي تناخذ الا خديته ودرت ليه بغيت نتعرف على كومبوزيسيون ديالو نتعرف على هذا الشيء. راه يعني في الرماد راه هذاك مثلا خديت داك الصوندغ داك الرماد راه هو لي زيليمون مينيرو غنسيبو تيكون من لي زيليمون مينيرو. من طبيعه الحال باش نبدا غادي نسخن غادي نعرف لي بروتينات غنعرف هادو هما لي كومبوزون اللي كاين عندنا لو كاين عندنا لي بروتين ولا الليبيد كاين عندنا لي هذوك لي موليكيول دي ان لايران وكاين دي موليكيول لي سامبل ولكن كاين ايون مينيرو. هاد الايون مينيرو راه هي اللي طاب الاخر باش نبدا نشوف في ديك لاسيلي ديالي هذاك الصوند هذاك الرماد اللي تيبقى عندي راه هو تعني بانه تتكون من ايليمون مينيرو اللي خاصك تشد ان لا كومبوزيسيون شيميك لاسيلي نقدر نصيب فيها لو البروتين الليبيد لا دي ان لايران الى غير ذلك. البوليوزيد اللي هما السكريات اكبر نسبه هي ديال لو 70%. البورسنتاج كاين بارفا تيتجاوز 70%. المهم التقريبيه هي 70%. البروتينات هما عندهم واحد النسبه كبيره 80% 18%. لي ليبيد كذا ولي زيون مينيرال اللي تيكون عندهم واحد النسبه قليله. ستركتير ديال لو راه معروفه جوج موليكيول ديال الهيدروجين زائد موليكيول ديال الاكسجين. البوا موليكير ديالو راه هو 18. المهم هادو دي نوسيون دو باز على الموليكيول ديال لو تيلعب واحد الدور كبير في لاسيليل. il dépasse 2% كما قلنا قبل راه 70%. سي لو سولفون بوكو دي سبستانس سيلولير هو لو سولفون ماجور، يعني غادي تقراو ان شاء الله في الاس 3 غادي تقراو واحد الموديل سميتو لي تكنيك شيميك بور لا بيولوجي وغادي تعرفوا فيهم على هاد لي سولفون. كاينين دي سولفون لي بولير ابولير ولكن تيبقى هاد لو هو لو سولفون ماجور في وسط لاسيليل، يعني بزاف ديال التفاعلات وسط لاسيليل تيوقعوا تحتاجوا الماء. يعني داكشي اللي قلنا لو سولفون دي بوكو سبستانس سيلولير. Si le milieu où se déroule la quasi-totalité des réactions biologiques كما قلنا يبارتيسيبكون اون لو سبسترات رياكتيف، بعض المرات نسبوه رياكتيف وبعض المرات تلعب الدور ديال الهيدروليز كوم ان برودوي دي سيغتان رياكسيون كوم الهيدروليز. يشكل الهيدروليز راه هي يعني واحد الرياكسيون شيميك اللي غادي تشوفها ان شاء الله في لو كور ديال البيوشيمي ستراكتيرال في الاس 3 وغادي تعرفوا في البارتي ديال لي بروتين على هذوك لي ديفيرونت رياكسيون وغادي تشوفوا ديما هاد الرياكسيون ديال الهيدروليز توقع في واحد كيلكو بارتي في واحد بروسيس ديال رياكسيون. لي سبستانس اورغانيك اللي درنا عليهم فاش نهضر على اورغانيك راه موليكيول البرانسيبال ان تيكون عندهم موليكيول برانسيبال هي الكربون والهيدروجين الى غير ذلك. هاد لي 4 تيب موليكولير اللي كاينين عندنا لي غليسيد لي ليبيد لي بروتين لي زاسيد نيكليك. لي زاسيد نيكليك راه هما الA D N والايران. لي غليسيد فوالا لي غليسيد كومبون دو سيكر اللي لو بوليمير. المهم لي غليسيد هما هادو. كاين لي غليسيد راه ديجا هضرت عليهم في دي بارتي. المهم لي غليسيد راه كاين عندنا لي مونوساكاريد هما لي غليسيد لي سامبل. لي بوليساكاريد هما لاسوسياسيون فاش نجمع بزاف ديال لي غليسيد يعطيونا لي بولي تعني هي متعدد بحال لاميدون بحال السيليلوز اللي كيشكل هي الباروا فيجيتال ولا لاميدون تنصيبها في بزاف ديال لي ريزيرف ديال المهم ديال لي غرين ولا لي تيبيركول بحال البطاطا مثلا ولا الى غير ذلك. لي برينسيبال دي غليسيد اشنو هو الدور ديال هاد لي غليسيد وسط لاسيليل من طبيعه الحال باش نقول لك مثلا تيقول لك في التفاعل اللي كنتو قريتو في الباك ديال لا تي بي تيقول لك الغليكوز تيتحول لا تي بي يعني هي واحد سورس دينيرجي دو لاسيليل. اونتر دون لا كومبوزيسيون دي اسيد نيكليك فاش نهضر على لا دي ان باش كنتو درتو في الباك مثلا لا ستركتير ديال لا دي ان وعرفتوها تتكون من لي باز ازوتي. هذوك لي باز ازوتي راه مزديين مع واحد الريبوز وهذاك الريبوز راه هو
اللي مثلا مزيين مع ديزوكسيريبوز، وهذاك ديزوكسيريبوز راه هو واحد البينطوز اللي هو سكري. داكشي علاش قلنا اونتر دون لا كومبوزيسيون دي زاسيد نيكليكي. كومبوز هذاك لا باروا دي سيلي فيجيتال كيما قلنا السيلولوز راه هو غليسيد يدي بكتيريان كاين ان شاء الله فاش توصلوا الميكروبيولوجي في الاس 3 غادي تقراو على لي بكتيري غرام بوزيتيف وغرام نيجاتيف، وغادي تشوفوا بان تيشكلوا واحد البارتي سميتها البيبتيدوغليكان، وهاد البيبتيدوغليكان راه هي واحد الليزون اوزيديك ما بين دي غليسيد يعني دي سكر font partie de la membrane plasmique où ils jouent entre autres le rôle dans la adhérence des reconnaissances cellulaires. تنسيبهم ديما هاد لي غليسيد تنسيبهم في لا ممبران بلازميك يعني تيلعبوا الدور ديال الريسبتور. هادو يقدروا يسولوكم عليهم في ليكزامان. المهم من الادوار ديال السكري في الجسم راهم هاد سورس دينيرجي تيدخلوا في الكومبوزيسيون ديال لي زاسيد نيكلييك، سيلي فيجيتال راه تيشكلوا ليها الباروا، و تيدخلوا حتى في لا ريكونيسونس سيلولير ولا تيلعبوا الدور ديال الريسبتور. هادو غير دي زيكزامبل كيما قلنا ديزوكسيريبوز هضرت عليهم، ممبران ديال لي زي ماسيف بحال لي غلوبيل روج يعني تيلعبوا الدور ديال الريسبتور، الباروا ديال لي بكتيري وديال لي بلونت. المهم راه هادشي هضرت عليه فاش كنت نشرح. لي ليبيد سو سون دي موليكيل هيدروفوب او امفيفيل. باش يقدر تعطيكم هاد الديفينيسيون شنو هي امفيفيل، ان هادوك لي موليكيل يقدروا يكونوا هيدروفوب بوسيد ان دومين هيدروفيل، موليكيل هيدروفوب ولكن بوسيد ان دومين هيدروفيل. امفيفيل تعني انه قريتوها في الشيمي في الباك. امفيفيل تعني اونفوليت، قريتوها واقيلا تقريبا اونفوليت راه هي هادي امفيفيل، يعني تيلعبوا الدور مره ديال محب للماء ودور مره ديال كاره للماء، هادو امفيفيل. لي غريس يعني هاد لي غريسيد راهم لي غريس هو داك الدسم اللي تنهضروا عليه هنايا. لي سيغ تيشكلوا بارفوا تيكونوا حتى دي زانسيكت اللي تيكونوا فيهم اللي تيكونوا في شكل هما الغشاء ديالهم. لي ستيرو لي فيتامين، كاينين دي فيتامين اللي هما ليبوسوليبل. تريغليسيريد هذا هو لا فورم ديال ستوكاج ديال لي ليبيد في الجسم، ولا ديال لي فوسفوليبيد. المهم هادشي غادي تعرفوا عليه مزيان في البيوشيمي ستركتورال، ولكن هادو راه لي نوسيون دو باز لانه غادي تاخذوهم دابا. كاينين دون لو كا دوكو يعني ديال في الحاله غنبداو ندرسوها لي زاسيد غرا لو اسوسياسيون. المهم لي تريغليسيريد راه هما اسوسياسيون ما بين الغليسيرول اللي عطاكم شنو هو التعريف ديال التريغليسيريد، هما واحد اسوسياسيون ما بين الغليسيرول زائد واحد 3 يعني 3 زائد واحد 3 ديال لي زاسيد غرا. لي زاسيد غرا انهم يقدروا يكونوا ساتيري. فاش نعني ساتيري سامبل ليزون ما كايناش دوبل ليزون هنايا. هانتوما تشوفوا هاد الشين كربوني، هاد لاشين ديال لي كربون وما كاينش ما بيناتهم دوبل ليزون. ما تهضرش على هادي، تهضر على هاد لي زاسيد غرا ما كاينش، يعني تسمى اسيد غرا ساتيري مشبع. وكاين لي زاسيد غرا انساتيري تنصيب بيناتهم دوبل ليزون. ديما غادي نشوف لاشين كربوني ما نشوفش هاد الهيدروجين، ولا فاش نعرفوا واش اسيد غرا ساتيري ولا انساتيري تنشوف هاد لاشين كربوني يعني الكربون ما بيناتهم. الا ما كانش بيناتهم دوبل ليزون راه ساتيري، كانت بيناتهم دوبل ليزون راه انساتيري. لي زاسيد غرا بوف رياجير افيك دي موليكيل دي غليسيرول كيما قلت لكم. لي زاسيد غرا تيتفاعلوا مع الغليسيرول باش يعطيونا تريغليسيريد. 3 ديال لي زاسيد غرا مزيين مع الغليسيرول هو تريغليسيريد. لاسوسياسيون ديال اسوسي جروبمون هيدروفيل امفيفيل كيما غنشوفوا هنايا. بنعطيكها لي فوسفوليبيد. الفوسفوليبيد فينا ما نشوفوا فوسفات راه هذا هو البلاصه هيدروفيل، يعني فاش غتحط هاد الموليكيل في الماء هاد البارتي هي اللي غادي تمشي تعطي وجهها للماء، هي هادي اللي هي هيدروفيل. اما هاد البارتي ديما غادي تسبها كاشي. داكشي علاش نحط واحد النقطه ديال الزيت تنصيبها بعدات على الماء، يعني تجمعت بحال واحد الشكل ديال دوائر فوق الماء، وديك البارتي اللي اون كونتاكت مع الماء راه هي هاد البارتي هاد فوسفات. اما البارتي الاخرى تكون كاشي هاربه منها. الادوار ديال لي ليبيد كاين تما بزاف تيلعبوا الدور ديال البيكوش ديال الممبران بلازميك. اللي بغى يزيد يتعرف يرجع للبارتي اللي هضر فيها على الممبران بلازميك باش يشوف هاد البيكوش هاد. سورس امبورطون دينيرجي ديال لا سيلي هما لي ريزيرف شي لي فيجيتو. Ça
تنهضر مثلا على لي غرين اولياجينوز، عند النباتات تكون بزاف هاد النباتات الزيتيه هادي تيكون عندهم واحد الغرين اولياجينوز. هادشي غادي تعرفوا عليه ان شاء الله الا داروا معكم البروف في الاس 5 فاش غتكونوا تهضروا على الكرواسونس فيجيتال، يعني ديال لي زورغانيزم فيجيتال، غيهضروا على هاد لي تيب هذا. وشي لي زانيمو تي سي اديبو، يعني هذا هو ستوكاج، هذا هو الريزيرف. كونستيتيون دي زورمون ليبوفيل، كاين دي هرمونات اللي تيتشكلوا معاهم هاد ليبوفيل، يعني كيدخلوا فيهم ليبيد. غنمشي نشوفوا دابا لي بروتين. لي بروتين سون دي شين داسيد امين. فاش نقول بروتين راه مجموعه ديال لي زاسيد اميني، الاحماض الامينيه مزيين ما بيناتهم ما بين واحد لي ليزون كيتسموا ليزون بيبتيديك. ان اسيد اميني ايثان مولي ولا ايتين، عفوا ايتين موليكيل كربوني كومبرون ان هز واحد الجروبمون كاربوكسيل. هذا هو التعريف ديال واحد الاسيد امين. جروبمون كاربوكسيل جروب امين. لي زاسيد اميني يعني عندهم بزاف ديال لا ماتير ديالهم تختلف على حساب هذيك لاشين لاتيرال، يعني لا ستركتير دو باز هي ديك الفونكسيون كاربوكسيل زائد الفونكسيون امين. وهذا الار هذا ولي كيخلق الاختلاف، ولي تي اون فوا تيتشونج هذا الار تيتشونج حتى السميه ديال الاسيد اميني. هادو هما لي ستركتير ديال لي بروتين. تهمنا هادي لا ستركتير فونكسيونيل اللي تأدي وظيفه في الجسم هي ستركتير تيرسيير، لان يقدروا يتسولوكم واش هما لي ستركتير ديال لي بروتين اللي كاينين. كاينه بريمير، بريمير يعني لا سيكونس ديال لي زاسيد امين تيكونوا ما بيناتهم، وكاينه سكوندير، يعني سكوندير تيبداو يبانوا عندي هاد لي ليزون هادوها، وكاينه ستركتور تيرسيير يعني كاين غراس يعني سوفورم يعني غراس aux interactions chimiques entre les groupes R، يعني تعطينا واحد الشكل ديال سوفورم ديال موديل دو اونري مان، يعني بحال واحد السينتا. لي زاسيد نيكلييك المهم نرجع نهضروا شويه على الادوار ديال لي بروتين. لي بروتين تيلعبوا الدور ديال ستريكتيرال، يعني تيدخلوا في لا ستريكتير ديال سيلولير بحال سيتوسكوليتيك ولا الى. وكاين فونكسيون فونكسيونيل، يعني واحد الدور ولا غول فونكسيونيل، يعني تيكونوا بروتين انزيماتيك تيأديو بزاف ديال لي رياكسيون، تيلعبوا الدور ديال كاتاليزور، يعني كاتاليزي بزاف ديال لي رياكسيون. يعني لي زاسيد نيكلييك غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد. لي سيل مينيرو كيما قلنا هي ديك السوندغ، يعني كيما قلت لك فورم دو السوندغ، يعني فاش ناخذ ديك لاسيليل وتنعرضها لا شالور، هذاك الرماد اللي تيبقى مثلا راه فاش غندير ليه الاناليز غادي نتعرف على هاد لي سيل مينيرو. شيميكمون يقدر يكونوا شارجي بوزيتيف تنسميهم كاتي ولا نيجاتيف انيون. كونترول ليكيليبر هيدريك تيعطيو توازن البريسيون اوسموتيك، يلعبوا الدور ديال باش نهضر على اش بليس راه مينيرو، وهذاك اش بليس ولا او اش موان راه هما اللي قريتو في التفاعلات الشيمي في الباك، لان تيلعبوا الدور ديال ليكيليبر اسيد باز. font partie de certaines structures les os les dents، يعني مثلا تهضر على سي ا2 بليس تيقول لك الكالسيوم، يعني تيقول لك شرب الحليب راه فيه الكالسيوم لان مزيان للعظام، يعني كيدخلوا في لي عندهم واحد الدور ديال لي ستركتير يدخلوا في لي زوس. entre dans la composition des enzymes، تدخلوا في la composition ديال les enzymes des hormones. catalyse de nombreuses réactions ديال الميتابوليزم، تيدخلوا في الميتابوليزم. ومنهم كاين على حساب لا كونتيتي ديالهم، على حساب لا كونتيتي اللي كاينه في الاورغانيزم ممكن نقسموهم على جوج. يقدر يكونوا ماكرو اليمون بحال سي ا بي البوتاسيوم كالسيوم كلور الصوديوم الى غير ذلك. ولي زيليمون تخاص يعني تيكون واحد الكونتيتي اللي هي فابل ضعيفه تيتسمى اوليغو اليمون بحال لو فير الزنك كويفر الى غير ذلك اليود. L'organisation moléculaire de la membrane plasmique. كما تنشوفوا لا membrane plasmique
لا درنا لي واحد الاناليز غنسيبو تكون 60% ديال لي بروتين وغليكوبروتين. الغليكوبروتين راه هادشي كاين في لي بارتي الاولين. هاد درت نقول لكم ريزيمي ديال كلشي اللي كاين باقي لهاد الوقت، وبغى بزاف ديال لي زانفورماسيون يرجع لي بارتي اللي درت. هذا راه فيديو اللي حاولت نجمع فيه كاع لو كور بالنسبه للناس اللي باقي ما راجعوش ولا بغا واحد الكور كومبلي. راه تنصيفط الفيديو على اساس انه يكون كور كومبلي. اللي عندهم 60% ديال لي بروتين غليكوبروتين، 40% ديال لي ليبيد فوسفوليبيد الى غير ذلك. لي ليبيد ممبرانيين، لي ليبيد يقدروا يكونوا فوسفوليبيد ستيرول ولا غليكوليبيد. غليكوليبيد باش نهضر على غليكوليبيد راه هما السكريات مزيين مع الدهنيات، هذا غليكوليبيد. هادشي هضرنا عليه. لي بروتين اليغليس مبوانير عندنا واحد لي بروتين اكسترانسيك اللي هما تيكونوا خارجين يعني، وكاين دي بروتين اللي هما انترانسيك اللي داخلين. قلبنا في لا ستركتير ديال مومبران بلاسميك تنسيبو دي بروتين اللي هما داخلين داخل وسط لا سيلين وسط لا ممبران، وكاين دي بروتين اللي خارج لا ممبران. غنشوف واحد الموديل موليكولير دو لا ممبران بلازميك. لا ممبران بلازميك اي ستركتير فلويد. هادو بروتين انترانسيك داخلين وهادو اكسترانسيك خارجين. لا ممبران بلازميك يديروا واحد ستركتير فلويد موبيليتي اون بروتين. هاد لي بروتين كيتحركوا وسط هاد لا ممبران، يتحركوا. نقدر هاد البروتين نصيبوه هنا نصيبوه هنا، المهم يتحركوا. هاد الشيء هو اللي تيعطي لا فلويديتي. كاينه واحد موزايك دو فلويد. هذا واحد الموديل اللي كان صابو واحد العالم سانجر انيكاسون جوج علماء صابوه في 1972. الوظائف ديال الممبران بلازميك عندو الداخل وسط لا سيليل تيغطي ليا مثلا واحد لورغانيت، يعني كيلعب واحد الدور في لا كومبورطمون سيباراسيون ديال ليكستيريور لانتيريور دو لا سيليل، ريغيلاسيون ديال لي زيشونج، ريغيلاسيون ديال زيشونج سيلولار يريغل هذوك التبادلات ما بين الوسط الخارجي والداخلي ديال الخليه. لي فينومين دو ريكونيسونس انتيجين على سيرفاس، يعني سينياليزاسيون، يعني فيه هاز دي ريسبتور اللي كيتعرفوا على لي موليكول اللي جايين من الميليو اكستيريور. كيفاش ممكن واحد الخليه ولا بيرميابيليتي ولا واحد الخليه تواصل ولا تتبادل دي موليكول مع الميليو اكستيريور؟ اما عن طريق سامبل ديفيزيون، يعني ترافير لا بيكوش ليبيديك تيدخل بلا ما يحتاج حتى حاجه، ولا ترافير ان كانال تحتاج واحد الكانال بحال هادي، ولا فاسيليتي با ان ترونسبورتور بحال هذا تدخل واحد الموليكيل مثلا وخاصها تخرج الموليكول اخرى، ولا ترونسبور اكتيف بحال هذا تحتاج لا دي بي، تحتاج لا تي بي. لا تي بي اللي تتهرس لا دي بي زائد بي اي باش تدخل واحد الموليكيل ديال كابليس وتخرج واحد الموليكيل ديال انابليس. هذا بومب، واحد سوفورم ديال بومب. هادو من الانواع ديال لي ترونسبور خاص تراجعهم، لان يقدروا تسولكم في لي زعما تعرف الكاركتيرستيك ديال كل وحده. كاينه سامبل ديفيزيون، وكاينه ديفيزيون ترافير كانال، وكاينه ترونسبور فاسيليتي، وكاين ترونسبور اكتيف الى غير ذلك. وكاين ثاني الفينومين ديال لوسموز. لوسموز هو داك لي شونج ديال الماء، يعني بروسيس سبونتاني وكان سو ديبلاس دين ريجيون، يعني لو سو ديبلاس دين ريجيون à une concentration élevée vers une région faible, c'est-à-dire l'osmose, transport ديال لو. الماء ديما تيمشي من الكومبارتيمون اللي هو موان كونسونطري، بحال يحاول ما يدير ديليسي ولا يدير تخفيف، تيمشي من البلاصه اللي فيها كونسونطراسيون ضعيفه للبلاصه اللي فيها كونسونطراسيون طالعه. هذا هو الوسموز. تيمشي من الايبوتونيك للايبيرتونيك. ايبوتونيك راه واحد الميليو موان كونسونطري، و ايبيرتونيك راه واحد الميليو اللي بلي كونسونطري. هذا مكان غادي نحبس لا فيديو هنايا. كنتمنى نكون حطيت الماكسيموم ديال لي زانفورماسيون غادي تحتاجو هنا. ما تنساش تفرج في هذا الفيديو ورجع تشوف هذاك البلاي ليست ديال البيولوجي سيلولير، فيه لي ديفيرونت كاع الحوايج اللي غادي تحتاج. يعني راه الا تفرجتي في هذا الفيديو ورجعتي ثاني عاودتي دوك الفيديوهات اللي كاين في البلاي ليست، راه كنظن ما غاديش تلقى مشكل نهار الاكزامان.
ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو مع الماكسيموم ديال صحابك، دير ابوني بالقناه، تخلي لايك وتخلي تساؤل. وراني كيما قلت تسمحوا لي بزاف اني تعطلت هذه مده ديال شهرين ونص ما حطيت فيديو لاني كنت مشغول بزاف. وان شاء الله راه فيما لقيت وقت غادي نبارطاجي معكم واحد الفيديو ولا واحد الانفورماسيون. والله يسر جميعا، نتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله يا رب.